أهلا وسهلا فيكم جميعا. بهالدرس حنتعلم أكثر عن بليد التمبلتنج انجن اللي بيجي مع اللارافيل، وهو دائما بيكون بالفيوز وبيتحكم بالفيوز. خلونا نعرف أكثر بنيتنا. نبلش بالمثال اللي موجود عندنا بموقع إيجاد. بموقع إيجاد إذا بتنتبهوا على القائمة الرئيسية في عندنا بعض الصفحات اللي محتواها بيكون ثابت، ما بيكون ديناميكي. بمعنى آخر مثل صفحة مثلا آه للتواصل، تواصل معنا أو about us. بهالصفحة هاي نحن عنا محتوى ثابت ما حيتغير معنا مع مرور الزمن، ما نو ديناميكي. لذلك خلونا نحن ناخذ مثال هلا حاليا كيف فينا نحن نرسل هدول المعلومات للفيو. خلونا نبلش ننتقل نحن للكنترولر تبعنا ونعبي variable على اساس انه هو يعني فقط مجرد تجريبي، ونعبيه بمحتوى كمان مؤقت. خلونا ناخذ الجملة هاي ونحطها هون. الارسال اي داتا للبليد انجن او للفيو ببساطة في عنا فانكشن فينا عنا فانكشن اسمه with. الفانكشن هاد فينا نستخدمه بعد ما نحن نحدد اي فيو حنعرض عليها. والفانكشن with بياخد key اللي هو بيكون array او string بالاضافة للvalues تبع هالكي. يعني بمعنى اخر فينا نحن نختار انه او نقول السترينج تبعنا حيكون test، والمحتوى او الفاليو تبعه حتكون هي test كمان. هذا الشيء بيعني انه هلا انا عندي بالفيو اللي اسمه contact us صار عندي access لفاريبل اسمه test. لما بستخدمه محتوى حيكون محتوى الفاريبل هذا، يعني بمعنى آخر هالجملة هي. خلونا نجرب كيف نحن نعرض variable بالفيو. حننتقل لمجلد الريسورسز فيوز للويلكم، آسف للكونتاكت اس. وهون بالكونتاكت اس محل ما نكون شايفين عم نعرض نحن الديف هاي الكبيرة. خلينا نعرض هون h3 ونقول ببساطة قوسين المطعوجات او الكيرلي بريسز والفاريبل اللي سميناه نحن هنيك. بهالبساطة هي إذا بنحفظ هلا وننتقل للفيو تبعنا على الكونتاكت اس، راح الاقي انه المحتوى نفسه اللي حطيناه هنيك موجود هون. هلا إذا حبينا نحن نستمر بهالموضوع هذا خلونا نضيف كمان النص الثاني اللي جاي هون معنا. مؤقتا راح أعمل نسخ عادي وأنا بعرف ما حيطلع بشكل صحيح، ما عليه، بس خلونا نعطيه تجربة. حنقول نحن هون عنا، خلينا نقول كونتاكت اس هيك صفحة، وهذا الفاريبل تبعه انه محتوى الكونتاكت اس حيكون على شكل هالنص هاد. هلا صار عندنا نحن اكثر من فاليو وحده ولازم نحن نمرقهم للفيو. هلا احد الطرق اللي نحن اخذناها هي with، لكن صراحة بحد ذاته هو الفيو كفانكشن. الفيو بياخذ نحن عنا ايضا بارامتر تاني، خلينا نشوفه هون. بياخذ عنا الفيو اللي هو اسم الفيو كاسم ملف، وبياخذ عنا كمان الداتا اللي هي بتكون لازم تكون من array. يعني بمعنى اخر انا فيني اجي لهون واقول له انه هي الداتا، هي الاري تبعي. خذ اول variable هو يكون test، محتواه هو test، وعندك كمان variable تاني خلينا نسميه content. محتوى لهالفاريبل هاد هو الكونتاكت اس، هالفاريبل هذا المحطوط حاطينه نحن فوق. هلا بعمليه التعريف هي للاري هاي صار فينا لما بننتقل نحن على الفيو نستخدم variable تاني اللي اسمه content. تعالوا نجربه مع بعضنا. خلينا نعرضه هون بباراجراف حنسميه مثل ما سمينا هنيك content. خلينا نعطي تجربة بس. آسف. بالفعل صار عندنا التايتل تبع الصفحة بالإضافة للكونتنت تبع الصفحة موجودين عنا. خلونا نحن نستمر كمان لقدام شوي ونعرض بعض الأمور نستعرض بعض الأمور الإضافية عنا بهالطريقة، بطريقة إرسال الفاريبلز من الكنترولر للفيو. هلا بالبي اتش بي في فانكشن كتير ظريف اسمه الكومباكت، ما بعرف إذا أنتم بتعرفوه أو لا. الكومباكت كتير فانكشن حلو، تعطيه أنت المحتوى هو بحول لك إياه لأري. فخلونا نحن نجرب هلا بس بمثال واحد نيتو نعطي للكومباكت فقط التست. بالضبط هو بالحاله بياخذ نحن نعطيه السترينج، هو بدور على فاريبل بنفس الاسم، وعلى هذا الاساس بيحوله لاري بيكون الكي فيه هو التست والفاليو هو الفاليو المحطوطه لهالفاريبل هذا. وهذا اكبر دليل انه الاي دي اي هون بي اتش بي ستورم حط لي لونه ابيض لانه عرف انه انا استخدمته. يعني اذا بمحيه هلا هون ما عاد حيحطه ابيض لانه ما بنظره انه انا لساتي ماني مستخدم هذا الفاريبل. فخلونا نحن نجرب هلا التست فقط. خلونا نرجع هون للفيو هي
نمحي هذا السطر ونجرب عنا الفانكشن تبع الكومباكت. بالفعل الفانكشن تبع الكومباكت شغال. هلا اذا حبينا نمرق بارامتر تاني للفانكشن تبع الكومباكت، ببساطة بنحط فاصلة وبنحط اسمه للفاريبل. عنا هو هون contact us content. خلونا بس نحطه كمان بالفيو contact us. خلونا نحطه بباراجراف كمان، لكن بالحالة هي ما عاد فيني أنا أسميه، وبالتالي نفس الاسم اللي حطيته أنا هنيك راح استخدمه هون. خلونا نحفظ ونجرب. تمام بالفعل شغال معنا. هلا الهدف الأساسي من استخدام بليد أكيد مو هو فقط إنه نعرض نحن variable عم بيجينا من الكنترولر نحطه بالفيو عن طريق الأقواس هي الكيرلي بريسز. هدفه هو يعمل تمبلتنج من اسمه، طبعا اسمه يعني تمبلتنج انجن. خلونا نحن نستخدم هذا المحرك تبع القوالب لنبني القوالب تبعنا. يعني بمعنى آخر فينا عن طريق بليد إنه نبنى نحن فينا نحن عن طريق بليد إنه نبني بنية أساسية أو قالب يكون مثلا ماستر أو يكون أساسي، وعندنا واجهات داخلية تعمل اشتقاق للقالب الأساسي. يعني بمعنى آخر اللي برمج عن طريق البي اتش بي من قبل، كنا نحن نحط الهيدر كله على بعضه بفايل، نعمل آخر شيء include header.php مثلا، ونستخدمه معنا مشان ما أكثر من مرة نضل عم نكتب نفس المحتوى الشائع. لكن بليد الوضع أظرف بصراحة من هيك. خلونا نحن ننسخ الصفحة هي كلياتها وننشئ تمبلت جديد، فايل جديد نسميه مثلا master.blade.php ونحط فيه المحتوى اللي خلينا نعتبر انه هو البنية الأساسية تبعنا. هلا بهالبنية الأساسية هي تبعنا فينا نحط مكان بيستطيع أي فيو، خلينا نقول ابن مشتق مننا نحن، يعرض محتوى أو يحقن محتوى. يعني بمعنى آخر خلونا نشوف كيف الوضع بيصير. نعرف نحن تعليمة اسمها yield، ونعطيه اسم خلينا نسميها content بهالتمبلتنج الماستر هاد. وبالأولاد فينا ببساطة نصير ما نحتاج للشغلات الثانية موجودة عند الأب تبعنا. خلينا نمحي أول شيء. فينا ببساطة فقط نكتب إنه هالتمبلتنج هاد عم بيعمل امتداد الأساسي اللي هو اسمه ماستر بالضبط عند السكشن الفلاني اللي اسمه كونتنت، محل ما سمينا عن تعليمة ييلد نحن، وهون بينتهي عنا هذا السكشن. وبالتالي صارت البنية تبع كونتاكت اس بهالشكل هذا المبسط. خلونا بس نشوف شكلها. تمام. هلا إذا حبينا نحن نعمل كمان الاباوت اس نفس الشيء، أي معلومات مشتركة ما عاد في داعي لها، نعمل اكستند للأب، بنقول له السكشن تبعنا عند الكونتنت هذا هو محتوى. وهيك بنكون انتهينا من موضوع إنه نعمل تمبلت أساسية ونشتق منها. هلا إذا حبينا نستفيد أكثر من بليد، خلونا ناخذ التعليمة التالية اللي هي تعليمة الانكلود. ببساطة نحن عندنا هون قائمة التنقل الأساسية موجودة مشتركة ما بين الكونتاكت اس وكمان الاباوت اس، وبصراحة حنصير نستخدمها كمان بالصفحات الثانية اللي حننشأها لقدام. هلا بالبليد انجن هي لنا نفس الأمر كمان عن طريق تعليمة شبيهة جدا اسمها انكلود. خلونا نبلش بإننا ننشئ نحن مجلد نسميه مثلا بارشلز، خلينا نقول الجزئيات تبعنا شغلات الصغيرة كتكيت، ونحط جواتها المين منيو دوت بليد دوت php، وناخد مثلا تبع الكونتاكت اس ونحطه هون عنا. هلا مؤقتا رح اعملهم كلياتهم يكونوا عم بيشتغلوا. خلونا نحطهم كمان كونتاكت داش اس. خلينا بس نتذكر، انا ما بعرف شلون كتبتها، خلينا بس نرجع لملف الراوتس. تمام حطينا هي كونتاكت اس. خلينا نرجع لهم نحطه نفسه. تمام. هلا نحن صار عندنا واجهة التنقل، قائمة التنقل الأساسية يعني main navigation menu موجودة عندنا بمجلد لحال بفايل لحالها
محطوطة هون بالبارشلز. هلا بما انه نحن كلياتنا عم نشتق من الاب، فينا ببساطة نحطه هون ونقول نحن include للمنيو اللي عملناها، بس لا تنسوا ان حاطينها بالمجلد، وبالتالي خلينا ندخل على المجلد اول partials دوت main menu. خلينا بس نعطيها تجربة. بالنسبة لنا نحن كواجهة او للاند يوزر ما فرقت معنا، لكن بالنسبة لنا كمطورين بالتطبيق تبعنا صار فينا نكتشف قديش بليد عم بيسهل علينا ببنية الواجهات تبعنا. فصفى بصراحة كتير أفضل من قبل كواجهات، وصار سهل التعامل مع الفيوز بشكل محدد. وحتى إذا صار عندنا مشكلة نحن بالبي اتش بي، بفضل طبعا اللوج أو بفضل الديبج خلينا نقول الموجود مع اللارافيل، بيسهل علينا وين موجود الخطأ، ببين علينا من الكول ستاك بالضبط وين صارت بأي فيو. هذا الشيء طبعا كتير بسهل عليك أنت كمبرمج. خلونا هلا ناخد مثال تاني عن موضوع استخدام التعليمة اليلد بالماستر. خلينا نقول انه بالماستر نحن حبينا كمان نعطي تايتل، لانه اكيد هذا التايتل حيكون دايناميك حسب الصفحة اللي انا موجود فيها، مو منطقي يضل عنا دائما هيك لارافيل. وبالتالي فينا كمان نحط هون سكشن اسمه فينا نحط يلد تعليمة يلد، ونقول انه هون مثلا عنا التايتل تبع الصفحة تبعنا ببساطة شديدة، فينا نحطه هيك. وبالكونتاكت اس او بكل صفحة ابن عم تعمل اكستند للماستر، فينا نقول له كمان عنا سكشن تاني اسمه تايتل. محتوى ببساطة هو خلينا نقول هون كونتاكت اس. هلا بعرف ان احنا متعودين نعمله هيك، نعطيه الاسم تبع السكشن بعدين نعطيه كونتنت ويكون في له اند سكشن. هالحكي هذا اذا كان عندنا اكثر من سطر، او خلينا نقول عندنا كبير ما انه عباره عن شرفه سترينج فقط. اذا كان سترينج فينا نحطه هيك. خلينا نجربه بس هذا الشغل صح ولا لا. تمام، اعطانا كونتاكت اس. هلا هون بتصور نحن، خلينا اول شيء بس نسخن الاباوت اس كمان، نقول ان عندنا هون اباوت اس.